بمناسبة دخول المدارس هنعمل سناك صحية ولذيذة لولادنا هياخدوها واحنا مطمنين اللي هم هياكلوا حاجة صحية في المدرسة وحلوة في نفس الوقت. شوكولاتة ولذيذة ومش هيعرفوا خالص ايه مكوناتها من كتر لذاذتها. ممكن نضيف عليها فواكه مجففة او زبيب هيزيدها من القيمة الغذائية. اقول لكم ايه هي المكونات بسرعة. كوباية من التمر الطري، هيبقى معايا نص كوباية من الشوفان الخشن او المطحون اي حاجة لان كله هيختلط ببعضه. ربع معلقة فانيليا سايلة. مكسرات بقى زي ما احنا حابين، ممكن نزود جوز، ممكن نزود بندق، ممكن نزود لوز، اللي احنا عايزينه او المتاح عندنا هنحطه. هنحط ربع معلقة كاكاو خام وربع معلقة قرفة ونحط 3 4 معالق مية يساعد على العجن، وهنطحن كويس جدا او هنفرمه كويس جدا. ولو عوزنا كل شوية نحط مية هنحط معلقة صغيرة بمعلقة صغيرة عشان ما يبقاش سايل قوي معايا، لغاية ما ناخد العجينة اللي هي نمسكها في ايدينا زي كده تبقى طرية ومتماسكة في نفس الوقت. كده خلصنا فرم. هنجيب بقى علبة مستطيلة او مربعة اللي عندنا وهنحط ورقة زبدة، مهم جدا ورقة زبدة او كيس تلاجة نفتحه ونحطه في الطبق علشان نعرف نشيلها بسهولة. هنفرد العجينة اللي احنا عملناها دي كويس جدا في العلبة تبقى متساوية على قد ما نقدر. انتوا لاحظتوا ان انا ما حطيتش سكر في الوصفة دي، اعتمدت على حلاوة التمر، كده فايدة غذائية ومفيش سكريات كتير. هنجيب بقى حاجة تدخل الميكرويف نحط فيها شوكولاتة خام، ممكن نحط شوكولاتة دارك، ممكن نحط شوكولاتة بالحليب اللي احنا حابينه. هندخلها الميكرويف تسيح ونطلعها نحطها على وش الخلطة الحلوة دي ونسويها على قد ما نقدر بالمعلقة ونديها خبطة كده خفيفة وهزة خفيفة عشان السطح يتساوى ونعرف نقطعها بعد كده. هندخلها التلاجة حوالي ساعة او ساعة ونص، ساعتين، لغاية بس ما تجمد، وبعد كده نطلعها نقطعها صوابع او مربعات زي ما نحب. هتبقى وصفة خطيرة وتحفة وصحية. شايفين المكونات كلها صحية وما فيهاش حاجة مضرة للأولاد، وهنكون مطمنين كلوا حاجة ادت لهم طاقة ومسكرة ولذيذة في نفس الوقت. احنا اعتمدنا قلنا على السكر، على البلح والشوكولاتة اللي موجودة معانا. الشوكولاتة ممكن نستخدمها دارك عشان نستفاد من اكبر فايدة للوصفة دي. اشوفكم في فيديو جديد. شايفين الصوابع الاول تحفة جدا، لذيذة للكبار وللصغيرين، وممكن ناخدها في اللانش بوكس في الشغل او في المدرسة. كده الوصفة خلصت واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.